واش البرتغال كتخلع؟ واش البرتغال كتخلع؟ مال الناس هنا كيجيو ما كيقدروش يدوزو حتى 24 ساعة. بزاف ديال الناس جاو لهنا البرتغال وما قدروش يدوزو حتى 24 ساعة. كاين اللي 24 ساعة، كاين 48 ساعة، كاين اللي سيمانه وهرب. علاش؟ ياك ما تسحاب لك اخويا دابا هذاك مثلا الناس اللي كتهضر مثلا خدمات عن بعد ولا ما نعرف، من كتجي لهنا كتصدم، كتشوف واحد الواقع اخر. هنا راه خويا راه ما كان لا حنين لا رحيم باش تعرف. عندك اخويا جيب معاك شكاره ديال الصبر ضروري، وجيب معاك شكاره ديال الفلوس، وخصك اللغة. راه الا ما كانش عندك هذا الشيء بالتي هي احسن. عمرك ما تبز على شي واحد ولا تفرض على شي واحد انه يدير شي حاجة اللي نتايا اللي هو غير ملزم. بزاف ديال الناس كيجيو هنايا ولا بعاد مثلا عام ونص ولا عامين، كيجي كيقول لك ما درس معايا والو. واش بغيت ندير لك اخويا؟ انا اللي عليا انني مثلا انت جاك الموعد، OK، التعبير على الاهتمام تحط سد كلشي ناضي كلشي هذاك، جاك الموعد d'accord. ولكن اخويا الا ما خدمتيش انت شنو بغيتي نمشي نخدم انا في بلاصتك؟ ياك ما تسحاب لك اخويا انا غادي هذاك الشيء اللي عطيتينا المحامي اللي تسالى في نهارو، تسحاب لك داك الشيء غيخدم عليك عام ونص ولا عامين. والله ما خلصتي ال seguro social لا خديتي شي حاجة. اش كتضحك على الوقت؟ واش انت جالس كتبرز في هولندا ولا اسبانيا ولا فرنسا ولا النرويج ولا وكتقول لي باغي ناخذ؟ اخويا الورق ها هما عند البوليس، سير عندهم قول لهم يعطوك الورق. راه خصك تشقى، راه خصك تسعى، راه خصك تضحي، faut sacrifier، ولا غا بالتي هي احسن، حسن المعاملة. راه ما حتى واحد ما غيعطيك الكارطه من غيرك انت، راه هذيك résidence personnelle، راه خصك انت تشقى عليها، خصك تسعى. الله سبحانه وتعالى قال لك سعى، راه خصك تسعى من اجل ديك البطاقة. راه ما كتسحابلكش ان شي واحد غادي يطبعها لك، ولا راه انت اللي غتمشي تبصم انت. حنا بدورنا كنوجهوك، وانا غير ملزم نبقى معاك. درت لك واحد service سالا c'est fini. راه الا بقيت معاك حبا مني وفضلا واحسانا. علاش؟ لانك تقتي فينا وخدمتي مع المحامي ديالنا وبقينا مع. اما راه كلشي واش في راسك بلا كلشي سد وكلشي هرب، بقينا حنا خدامين. واش في راسك هادشي ولا ما في راسكش؟ ومع هادشي حنا خدامين. ولكن باش تقول لي انت في هولندا هذاك اللي دخل عندي هذاك محمد الحداوي وتقول لي جيت وما لقيت حتى واحد، واش بغيت نستقبلك بالتمر والحليب ولا يو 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 التمر والحليب والزغاريت وقالب السكر؟ نوض الشريف، نوض، نوض دبر على راسك اصاحبي، نوض. راه هادي الغربة. الا هذيك انت كتعتبرها غربه، راه البرتغال فوق 10 د الغربات، ماشي بحالها. وهذا ان دل يدل على شيء واحد، اننا هنا صابرين وكثر بالصبر، ضاربين الصبر فوق 10 باش صابرين هنا وعايشين هنايا باش نلبيو لك الرغبات ديالك. ونزيدك، وشحال من واحد في هذه اللحظة كيتمنى يرجع القانون باش غير تحط له ديك التعبير على الاهتمام. انت حطيناه له وجاك الموعد وخربت تبسم تاخذ لك، وعاد كتهضر عام ونص وباقي كتهضر اصاحبي. عاد فكرتني، عاد فكرت بالنعاس عام ونص وانت ناعس عاد فاق. وسالينا الخدمة حنا معاك، عرفتي؟ سالات المحامي سالا ما يعرفكش. حنا راه كنجاوبوك في الواتساب يوميا، كنجاوبوك من 10 ل 5 ل 2 الجمعة كنجاوب، وباقي كتهضر. شنو صحابك غتجي مثلا هذا اللي غادي يجي ونستقبلوه بالحليب والتمر ولا شنو؟ راه غتمشي للمكتب، لقيتيني انا OK، ما لقيتيش راه كاين المساعدين، بغيتي استشاره مرحبا. ما راه داك الشيء سالا، راه فاش كنخط لك راه فاش كنسد لك داك الشيء راه هو يتسد على حقه وطريقه، كنصاوب لك جميع يعني الاوراق الاولوية، الرقم الضريبي، رقم الضمان الاجتماعي، نفتح لك المقاوله ديالك، نعطيك محاسب اللي يخدم معاك ونرشدك ونعاونك. ولكن انت اللي خصك تخدم، ماشي انا غادي نمشي نخدم في بلاصتك اصاحبي. شحال من واحد دابا كيتسنى يرجع القانون غير باش يحط التعبير على الاهتمام ديالو، وانتيا جاي دابا جاك الموعد وكتقول لي راه الناس واش راه انا بعدا درت واحد الحاجة، نضت خرجت بالواجهه بوجهي وكنقول لكم دفعوا راه كاين واك الحق، دفعوا راه كاين الوراق، ودفعوا راه كاين الوراق، ها هما الوراق سدوا، ها هما الوراق سدوا. شحال من واحد راه يتمنى دابا يدفع الوراق هنايا، ولكن الوراق سدوا. يعني انت اللي دفعتي خصك تحمد الله وتشكر. كاين اللي 10 سنين 12 عام 15 عام باقي في الغربة وما دار والو، مازال نتايا ها انت غتصاوب. ايوا المهم هذا message لواحد السيد دخل عندي غير باش يعرف، انا قبيلة ما كنتش مسالي لك، عاد ساليت لك دابا. انا راني موجود اخويا، هو البيرو مفتوح، اجي اخويا اجي على الطابله، اش خصك؟ ديالي ديالك ديالك ديالي. هبلت عيش داكشي ديال الهيره والله لا درتي هنايا. ها البرتغال ها والله لا صورتي منها قرطه، والله تتحيد لك داكشي كامل اللي عندك وتعريك. ما تتبقى غلط صحابك هذه هولندا ولا فرنسا ولا ما كان لا marché لا سوق لا والو. اجبد الا عندك ما تجبد، وعمر الصبر، ديما charger الصبر. الله يسهل على الجميع وبالتوفيق للجميع، وحنا مع الرجال والنساء في السراء والضراء دائما وابدا. واخا حبس القانون دابا صافي تخوام، وحنا كنخلصوا كنخرجوا من عندنا وباقي حالي وباقي كنجاوبوا. ولكن باش يجيني واحد مهبول يبقى يهبل عليا يقول لي ما جيت وما درتي ليا، واش غادي ندير لك؟ قلب ديال السكر صلا اصاحبي. انا الله يهديكم اخوت، الله يهديكم، الله يسهل عليكم. شوية راه الغربة هذه راه كتخدم البنادم، راه ما شدش راسو غتفرفر. والله يسهل على الجميع. وهذا الشيء ما كان لا اله الا الله محمد رسول الله. كان معكم مهدي يوسف صاحب قناة مكتبه جوج في المغرب والبرتغال وفرنسا. ارحبوا بكم جديد، انتظرونا في فيديوهات الجاية ان شاء الله، راه غيكون الجديد واعر. عطله سعيدة وطيبة.